كاينين ظروف اللي متعمدة باش بعدتني على الساحة الرياضية. وانا نقول انا تمنيت باش نساهم لتطوير الاطارات الجزائرية، باش نعطيهم يعني الخبرة تاعي ونعطيهم الامكانيات اللي نعرفها، خاصة في اعلى مستوى تاع الكره الافريقية والكره العالمية. ولكن واش تبي، هذه هي ما راحش نقول لك، هذو هما الظروف.